الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، أيها الأحبة، حياكم الله هذه الليلة في هذا الحفل المبارك الذي نسأل الله عز وجل أن يعلي به شان أبنائنا ويوفقهم إلى كل خير. هؤلاء الذين رابطوا واجتهدوا وبذلوا طوال السنة لأجل ضبط كتاب الله عز وجل وحفظ كلام الله سبحانه وتعالى. نسأل الله عز وجل أن يرفع درجاتهم وأن يجزلهم المثوبة وأن يصلح أحوالهم وأن يجعل هذا القرآن حجة لهم يوم القيامة لا حجة عليهم، وأن يرفعهم الله به في أعلى عليين في الجنة عندما يقال للواحد منهم: اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. فمن نعم الله عز وجل أن الإنسان من بداية حياته ومن طفولته وشبابه يتجه إلى حلقات التحفيظ. هذه أعظم نعمة ينعم الله بها على ذلك الشاب. فإذا وفق الشاب إلى حلقات التحفيظ كانت خيرا له في دنياه. فما عرفنا طلاب التحفيظ إلا الأوائل في مدارسهم وإلا المبدعين في حياتهم، ثم بعد ذلك يجدون خيرها في حياتهم الدنيوية وفي أرزاقهم وفي آخرتهم أيضا. أعظم رزق هو حفظ القرآن، أعظم رزق. بعض الناس يظن أن أعظم رزق اللي عندها الملايين ومئات الملايين، لا، أعظم رزق هو حفظ كتاب الله عز وجل. ولذلك قال الله في سورة البقرة: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. إيش معنى ومما رزقناهم ينفقون؟ يفسرها السلف بأنها الزكاة أو الصدقة. أما سفيان بن عيينة فيقول: ومما رزقناهم ينفقون القرآن هو الرزق الذي ينفقه صاحبه في تعليمه والعمل به وتدبره وتلاوته. أيها الأحبة، كلام الله عز وجل عظيم، وهذا القرآن عظم الله فيه القرآن في القرآن، عظم الله القرآن في القرآن فسماه القرآن. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقال: إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. والآيات في القرآن كثيرة. وسماه الله تعالى الكتاب فقال: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وسماه الله تعالى الذكر فقال: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وقال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وسماه الله تعالى فرقانا فقال: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وسماه الله تعالى روحا فقال: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. وسماه برهانا فقال: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. وسماه الله تعالى نورا فقال: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
وقال: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. وسماه موعظة فقال: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. يعني أعظم رزق ترزقه القرآن، حتى قال الله: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير من ماذا؟ مما يجمعون من الأموال، هو خير مما يجمعون. وسماه الله تعالى هدى ورحمة فقال: إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. وسماه شفاء فقال: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وذكر الله عز وجل أن القرآن مجيد فقال: بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ووصفه بأنه كريم فقال: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. وسماه الله تعالى أو وصفه الله تعالى بأنه عظيم فقال: ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. جعله الله تعالى جعل حافظ القرآن عالما فسماه عالما فقال: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. فانظر معي إلى هذه الآية، إذا حفظت القرآن ترقيت في مراتب العلم والعلماء. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وقال: وإذا تتلى عليهم آياتنا قال الله تعالى في سورة الإسراء: إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخروا للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. القرآن كتاب عظيم ألجم الله به أفواه اليهود عندما جاءت دعوة محمد صلى الله عليه وسلم وحاولوا الفرار منها فما استطاعوا، ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. وألجم الله به النصارى وألجم به الوثنيين حتى قالوا: لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. اجتهدوا في طمس هوية القرآن لكنهم ما استطاعوا، يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أيها الأحبة، وإن الواجب علينا اتجاه القرآن، الواجب علينا أمور. الأمر الأول قراءة القرآن والإكثار منها، فإنك إذا قرأت القرآن فلك بكل حرف حسنة والحسنة ب10 أمثالها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. الحسنة ب10 أمثالها. ولك أن تحسب معي صفحة واحدة من صفحات المصحف فيها 15 سطرا. 15 سطرا. عددت أحد الأسطر ووجدته 40 حرفا. 40 في 15 طبعا متوسط ولا قد يزيد وقد ينقص، لكن ضربت 40 في 15 طلع 600 حرف في صفحة واحدة، وتقرأها في 2 أو 3 دقائق. 600 حرف تأخذ عليها 6000 حسنة.
يعني أن رصيدك 6000 حسنة تحققها في 2 أو 3 دقائق. وستأتي يوم القيامة تقف في العرصات بين يدي رب العالمين يسألك فوربك لنسألنهم عما يعملون، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون، حتى تتمنى حسنة. يعطيك الآن 6000 وأنت في ذاك اليوم ستتمنى الحسنة الواحدة. فاجتهدوا يا أحبة بأن تجعل كل يوم لك مع القرآن وقفات، واجعل لك معه أوراد. ومن يوم غد بإذن الله عز وجل تبدأ 10 ذي الحجة التي الكثير من الناس لا يأبهون لها. 10 ذي الحجة مثل 10 ذي القعدة، مثل 10 محرم، مثل 10 صفر، لا فرق. وهي أعظم أيام الدنيا، فلا يوجد أعظم من 10 ذي الحجة. ولذلك أيها الأحبة اختم، ولو ختمت 2 و3 طيب، وإذا ما استطعت مرة واحدة أكثروا من تلاوة القرآن في هذه الأيام المباركات التي دخلت بهذه الليلة. الأمر الآخر، إذا أكثرت من تلاوة القرآن أحببت القرآن. اعلموا ولا نخدع أنفسنا، كل منا يعرف نفسه، أن الذي يبتعد عن القرآن ولا يقرأه إلا في الجمعة يقرأ سورة الكهف، وفي رمضان يمكن يختم مرة ويمكن ما يختم، هذا يكره القرآن. قد يقول قائل منكم كيف عرفت؟ عرفناه بالتجربة والأسئلة. الإنسان البعيد عن القرآن يستثقل القرآن، لكن الذي دائما مع كتاب الله عز وجل ومع القرآن الذي دائما مع كتاب الله عز وجل ومع القرآن تجد أن القرآن يحبه، يتعلق به، يتمتع به. فيا أحبة إذا أردت أن تحب القرآن أكثر من تلاوته. ووالله لو جلسنا 10 ما نجلس على الجوال مع كتاب الله عز وجل لوجدنا خيرا كثيرا. بعضنا 4-5 ساعات وجالس على الجوال في اليوم. عطنا يا أخي نص ساعة مع كتاب الله عز وجل، وستجد متعته، وستجد أنك تتعامل مع أمر عظيم جدا. في كل آية ستجد معاني جديدة. على كل حال لو قرأت القرآن بدون فهم معانيه فلك بكل حرف حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. الثاني فهم القرآن وتدبره. وقد ذكر الله عز وجل لنا تدبر القرآن في 4 آيات. فقال الله تعالى في سورة النساء: وقال الله تعالى: فلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وقال الله تعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وقال الله تعالى: وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. الله أنزله للتدبر وليتذكر أولو الألباب. والآية 4 قال الله تعالى: أفلم يدبروا القول. وكل الآيات 4 نزلت في الكفار. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا إلى آخره. كل 4 الآيات التي ذكرتها لكم نزلت في الكفار. فإذا كان الله عز وجل يطالب الكفار بتلاوة القرآن وتدبر معانيه، فكيف بنا نحن المسلمين؟ ولذلك ما أكثر ما تجد في القرآن: إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون، إن في ذلك لآيات لقوم يعلمون، إن في ذلك لآيات لقوم يفقهون، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون، إن في ذلك لآيات لقوم يذكرون، إن في ذلك لآيات للعالمين. والآيات كثيرة جدا في القرآن تحثنا على التأمل والتدبر والعيش مع كتاب الله عز وجل. الثالثة العمل بالقرآن والاهتداء به. قال الله تعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى لمن؟ للمتقين. فالله عز وجل جعل القرآن هداية لنا. وقال في سورة الإسراء: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة اعتدنا لهم عذابا أليما. وأيضا الآيات في الهداية والعمل بالقرآن كثيرة جدا أيها الأحبة. الرابع الاستشفاء بالقرآن، وقد ذكر الله عز وجل ذلك فقال: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. فالقرآن نزل شفاء. الآية الثانية: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. فالقرآن شفاء للأجساد، وكل منا إذا مرض يقرأ سورة البقرة فيتأثر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اقرأوا البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. ما معنى البطلة؟ البطلة لها معنيان. المعنى الأول: لا تستطيعها السحرة. بقوة سورة البقرة الساحر ما يستطيع على سورة البقرة، ما يستطيع. والقول الثاني: لا تستطيع البطلة البطالون الكسالى، لا يهتمون بسورة البقرة ولا يقرؤونها فيتعبون منها، وهذا يدل على ضعف فيهم. البقرة سورة قوية، ولذلك أكثر من قراءة سورة البقرة ففيها شفاء بإذن الله عز وجل. إذن الأمر الأول أن الشفاء شفاء الأجساد. الثاني شفاء القلوب من الحقد والغل والحسد والبغضاء والرياء والسمعة وغيرها. الثالث شفاء لما في الصدور. إذا وجد في صدر الإنسان مرض أو حساسية معينة من شيء معين فعليه بكتاب الله عز وجل، فإنه يمنع ما في الصدور. فهي شفاء للقلوب وشفاء للصدور وشفاء للأجساد. هي شفاء للأرواح هو شفاء للأرواح وشفاء للأجساد. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. لذلك أيها الأحبة، اقرأوا وأكثروا من قراءة القرآن. اقرأ على نفسك دائما، لا بأس أن تقرأ بنية الرقية أحيانا، واقرأ على أهلك وعلى أولادك، اقرأ على المريض واقرأ على المعافى. املأوا بيوتكم بالقرآن، فإن الشيطان يفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة أو تقرأ فيه سورة البقرة. يفر الشيطان كما أن الساحر يفر، الشيطان يفر. أكثروا من قراءة القرآن على أنفسكم وعلى أهاليكم وأولادكم. ومن أجمل ما يكون أن يقرأ الإنسان بالقرآن في الصلاة. لماذا؟ أثر القرآن في الصلاة أعظم من أثر القرآن خارج الصلاة، لأن القرآن خطاب من الله إلي وإليك، والصلاة خطاب مني ومنك إلى الله، فالتقى الخطابان في قراءة القرآن في الصلاة. ولذلك جعلت قراءة القرآن في الصلاة عند القيام وليس عند الجلوس أو الركوع أو السجود، عند القيام، لأن فيها تقدير وتعظيم واحترام، فناسب أن يكون معها القرآن. وسبحان الله، نجد متعة القرآن عندما نصلي وراء الأئمة الماهرين بالقرآن، فيصلي بنا في صلاة التراويح أو القيام في رمضان، فنجد متعة ولذة في قلوبنا لا تضاهى. والسبب أنه اختلطت الصلاة بالقرآن. أيها الأحبة، وأحب أن أنبه في قضية الشفاء أن الله عز وجل وصف القرآن أنه شفاء ولم يصفه أنه علاج. القرآن ليس علاج، القرآن شفاء مباشر، لأن العلاج أحيانا يأتي على المرض ويصادفه فيتعافى الإنسان، وأحيانا يأتي العلاج الذي يضعه الأطباء على المرض ولا يصادفه فلا يستفيد منه شيئا. وكم جربوا فينا الأطباء من علاجات كثيرة جدا لا نفع منها، وقد أحيانا تنتفع ببعض العلاج. أما القرآن
فكله شفاء على طول، شفاء مباشر. المسألة الأخرى، لا داعي أن تذهب إلى إنسان، تسافر إلى رجل في حفر الباطن، أو تذهب إلى آخر في تبوك لأجل أن يقرأ على مريضك نصف ساعة ومعه 40 واحد، اقرأ عليه أنت. وبالتجربة في اليوتيوب موجود رقية شرعية، فإذا عندك مريض أسمعه القرآن الذي في الرقية الشرعية، الذي اسمه الرقية الشرعية في اليوتيوب، أسمعه القرآن بشرط ألا يسمعه 10 دقائق أو ربع ساعة أو ثلث ساعة، لا، ساعة متواصلة، ساعة متواصلة. بعضهم يقول بسمعه ربع ساعة ثم ربع ساعة، لا، ساعة متواصلة يسمعه المريض، ستجد أنه أثر فيه. جرب. والرقية الشرعية عشرات الأنواع داخل اليوتيوب، استفد منها وتجد بعضها 11 ساعة، لكن أسمع ساعة وساعتين فقط وستجد أثرها عليه بإذن الله عز وجل. أنت تلاوتك جيدة، اقرأ على ولدك القرآن، على مريضك القرآن. الأمر الأخير تحكيم القرآن، فيجب على السياسي أن يحكم القرآن، ويجب على الاقتصادي أن يحكم القرآن، ويجب على الاجتماعي أن يحكم القرآن، ويجب على الإنسان أن يحكم القرآن في أسرته، والشخص يحكم القرآن في نفسه. ليس تحكيم القرآن في شيء واحد فقط. وقد قال الله تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وقال: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقال: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وقال: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في صدورهم حاجة مما أوتوا. فقال الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. العمل بالقرآن والعيش مع القرآن. أيها الأحبة، أختم، اجعل بيتك قرآنيا. بعض بيوتنا ليس فيها مصحف، أعيد، بعض بيوتنا ليس فيها مصحف. لو قلت له أنت في البيت كم معك جوال في البيت الأولاد يجلسون عليه 10، تلفزيون 3، طيب مصحف ولا مصحف؟ هو سيعتمد، سيفتح لك الجوال ويطلع لك المصحف، لكن لا، الأولى به أن يكون هناك مصاحف موجودة في البيت يقرأ فيها الأولاد. وفر مصاحف في البيت ولا تعتمد الجوال، لأنك وأنت تقرأ في المصحف الولد يقلب في الجوال. لكن هات مصاحف، وفي الأسبوع 3-4 مرات مدة 10 دقائق ربع ساعة، إذا مرة في الأسبوع مرة، يعني يوم الجمعة بعد الصلاة مثلا، يلا خلونا نقرأ من صفحة. حرك القرآن في بيتك. عندك ولد سجله في الحلقة، عندك بنت سجلها في دار نسائية، الزوجة سجلها في دار نسائية، أنت راجع القرآن في المسجد، راجع القرآن في بيتك. اجعلوا بيوتكم قرآنية، ووالله إذا فعلت هذا ليكونن بيتك نورا وضياء وبركة عليك وعلى أهلك بإذن الله عز وجل. أيها الأحبة، هذه وقفات ونفثات طرحتها بين أيديكم، ونبارك لأبنائنا الطلاب ما حققوه من حفظ سواء للقرآن كاملا أو لبعضه. أسأل الله عز وجل يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضاه، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. وبارك الله فيكم على حسن الإنصات والاستماع، وجزاكم الله خيرا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.